السلام عليكم متابعيني الذهب، فديتكم وبالقلب خليتكم حبايب قلبي. رجعت وياكم ايضا بشغلة مهمة جدا وتفيد الجميع ان شاء الله. وهواية من الاخوة رسلوا لي بالتعليقات وقالوا لي احنا ندور ونبحث عن هذا الشيء ولكن ما نلقاه. هواية من الاخوة اليوتيوبر طبعا يشرحون شرحهم حلو هاي، ولكن يعني تنقصهم بعض الاشياء، يعني ما يقدرون يشرحونها او ما تخطر على بالهم، لو صح التعبير ما تخطر على بالهم. والان جبت لكم اياها وبالمضبوط، وهواية من الاخوة يدورونها، اللي هي حذف القناة لاصحاب القنوات الجديدة. اخواننا اليوتيوبر اصحاب القنوات الجديدة، اذا عنده قناة مثلا مسويها يعني وريد يحذفها، عنده قناة يريد يحذفها، فالحذف ما يطلع عنده، ما موجود عنده الحذف. يعني من يدخل على جوجل كروم ويريد يحذف القناة ما يلقى طريقة الحذف وشلون راح يحذفها. فجبت لكم الحل النهائي والعلاج الطبيعي ان شاء الله. راح نفوت بالشرح، بس اول شي صلونا على محمد وآل محمد، وراح نفوت ان شاء الله بالشرح. ندخل الان بالشرح، نفوت على جوجل كروم. هذا جوجل، طبعا اول شي راح افوت على اليوتيوب، واسف يعني اذا فتت على اليوتيوب راح بعدين احذف شغلات اذا طلعت يعني باليوتيوب وتصير عليها حقوق طبع ونشر فاحذفها، بس راح اشرح لكم الشغلات المهمة. راح افوت على اليوتيوب، هذا عندي هنا، نضغط على القناة، هاي القناة، العفو ما جاي تطلع لان بالتسجيل. المهم لا، هاي القناة هسه طلعت عندي هنا، نضغط. هاي عندي قنوات، شوفوا هاي اول وحدة، تجريبية 1، تجريبية فقط 2، ومعلومات 3. هذني القنوات اني راح احذف وحدة او 2 او 3 من عندهم. هاي القنوات راح تشوفونها، اللي هن تجريبية 1، تجريبية 2، تجريبية 3، العفو، معلومات 3. هذني راح احذفهن وراح اشوفكم الطريقة، بس تابع الشرح بالمضبوط حتى تتفادى حذف القناة، تتفادى حذف القناة. راح شغلة كلش سهلة، ما اصعبها عليك ولا ادوخ راسك ولا اتعبك. نروح على جوجل كروم، ندخل على جوجل كروم، تمام. هنا عندنا هذا اليوتيوب، دخلنا على اليوتيوب. هنا عندنا هذين الثلاث نقاط، نضغط عليهن. طبعا شوية آسف يعني لأن فاتح التسجيل ولذلك هنا نضغط العفو على القناة، نضغط عليها، نكبر الشاشة شوية، ما نستطيع نكبرها. المهم، تبديل الحساب، نضغط على تبديل الحساب. ضغطنا على تبديل الحساب، هاي طلعت طبعا القنوات. أنا أريد أحذف مثلا واحدة من هاي القنوات، هاي تجريبية 1، أريد أحذفها. أوكي حبايب قلبي، هاي تجريبية 1. هسه طلعت هاي قناتي الرئيسية اللي آراي. هسه هنا نفوت عليها، نضغط مرة ثانية، نفوت على الإعدادات حبيبي، على الإعدادات. بعدين وين تروح يا قلبي؟ تروح على الإعدادات المتقدمة، تمام. شوف هنا من رحت على الإعدادات المتقدمة ما طلع عندك حذف القناة. شوف حبيبي، ماكو شيء اسمه حذف القناة. هواية من اليوتيوبر من يروح على الإعدادات المتقدمة تطلع عنده هنا حذف القناة. أنا ما طلعت عندي واريد أحذف هاي القناة، ايش راح أسوي؟ تابع الشرح بالمضبوط حبيبي، لا تروح قناتك. اذا عندك القناة الرئيسية، اذا عندك قناة رئيسية وعندك قناة فرعية تريد تحذفها، تابع الشرح حتى تتفادى حذف القناة الاصلية. تضغط ايضا على القناة، تروح على تبديل الحساب، تمام. بعدين راح اروح على هاي اول قناة موجودة عندي، اول وحدة قناة سيريك موجودة عندي. شوفوا حبيبي، ضغطت عليها، ايش طلع عندي؟ اقرأ، طلع عندي حذف القناة هنا، تمام. تابع الشرح حبيبي، تابع الشرح. طلع عندي حذف القناة، راح اضغط على الحذف، تمام. لا تخاف، ما تروح قناتك، بس تابع الشرح بالمضبوط. طبعا راح ادخل الرمز وارجع لكم. دخلت الرمز ورجعت لكم. بعد ما دخلت الرمز ورجعت طلعت عندي هاي، شوفوها حبايبي هاي. هسه هنا شي يقول لي؟ اريد حذف المحتوى الخاص بي. تطي هنا انت ما تحذف، لا راح تنحذف عندك القناة الاساسية. القناة الاساسية ترجع كما كنت، تضغط على القناة، تمام حبيبي، تضغط على القناة. بعد ما ضغطت على القناة راح تطلع عندك هاي الصفحة. انت شو تسوي؟ جميع حسابات العلامات التجارية تضغط عليها، تمام حبيبي. أنا أريد أحذف مثلا مثل ما قلنا تجريبية واحد، هاي تجريبية واحد. هسه ايش راح أعطيها؟ أعطيها حذف، تمام. بعدين شو اسوي؟ يقول لي انت عندك 4 فيديوهات منشورة، ما اريدهن ال4 فيديوهات هيك يعني ذني بس للشرح خالهن. فاذا انت عندك قناة بيها فيديوهات وتريد تحذفها هذا الامر خاص بك، اما اذا عندك قناة فارغة هيك بس مسويتها وتريد تحذفها وما تعرف، هاي الطريقة بالحالتين نفس الشيء. لازم تطلع شرط، تطلع عندك هنا نشوف القناة هاي طلعت عندك، هاي شوف القناة موجودة العلامة مالتها هاي عليها حرف تاء موجودة. نرجع حبيبي ننزل لي جوا، نضغط 1 2، وش نطي؟ نطي حذف، تمام. باع القناة الأصلية بقت، القناة الأصلية بقت، أما أنا جاي أحذف الفرعية. بعد عندي هاي القنوات أريد أحذفهن، هاي القنوات عندي أريد أحذفهن، أريد أحذف مثلا هاي تجريبية أريد أحذفها، معطيها حذف نفس الشغلة. العفو، هاي ما راح أحذفها، هاي القناة ما راح أحذفها، راح أحذف غيرها لأن هاي عندي بيها فيديوهات، راح أحذف هاي. شوف ننزل لي جوا، ذيك مو انحذفت، انحذفت ذيك القناة، راح انزل لي جوا، اريد احذف بعد قناة، اريد احذف هاي اللي بالنص، هاي اريد احذفها، هم انطيها حذف. لازم تتحول، يطلع عندي صورة القناة هنا، شوفها، بعدين انزل لي جوا انطيها هيك وحذف. لا تخاف، لا تخاف ولا اي شيء نهائيا. راح انزل على الاخر وحدة، اهم انطيها حذف، انزل لي جوا، اضغط، هاي حذفتها. هسه راحن القنوات اللي موجودات هنا، راحن. هسه راح تطلع عندك علامة فارغة هيك، مو ترجع بعد ما تقدر تدخل، ما تقدر تدخل على جوجل كروم. راح اقول لك الطريقة شلون تقدر تفتح قناتك مرة ثانية من جوجل كروم. هسه خلينا نفوت على اليوتيوب نشوف القنوات نحذفها لو لا. نحذفن القنوات، بس لا تخاف، القناة الأساسية مالتك موجودة، القناة الأساسية مالتك موجودة يا حبيبي، أبد لا تخاف عليها، أبد لا تخاف. شوف بس تابع الشرح، تابع الشرح، وإن شاء الله راح يفيدكم شرح مضبوط بإذن الله سبحانه وتعالى. هسه وين نروح؟ نرجع نروح على Google Chrome. شوف، نروح على Google Chrome. هسه بعد ما رحنا على Google Chrome، هاي القناة الرئيسية. شوف، تبديل الحساب، هذن القنوات ما راحن، باعهن، ذني الثلاثة ما راحن، انحذفت. يا هي التجريبية اللي كنا مخلينها يا حبايب قلبي، انحذفت التجريبية اللي كنا مخلينها. هسه خلينا نحول على القناة. طبعا انا اسف شوية لان فاتح التسجيل وجاي ما جاي اقدر اضغط زين، اعذروني، هم اعذروني شوية حبايبي. شوفوا حبايبي، اذن القنوات الجوة طلعن، ذن القنوات الثلاثة. اذا ما طلعت عندك حبيبي، اذا ما طلعت عندك القناة بال Google Chrome، شوف شو تسوي. تروح مثلا تروح على اليوتيوب، هنا تطلع عندك القناة مثلا باليوتيوب تطلع عندك. خلي ولو خلي اشر على قناتي هاي اراي، تضغط عليها، تضغط على القناة مالتك حبيبي، تضغط عليها. بعدين خلي ناخذ هذا الفيديو، هذا الفيديو نعطي مشاركة، نعطي مشاركة ونسخ الرابط. وين؟ على Google Chrome. هاي اذا ما طلعت عندك هيجي، اذا ما طلعت عندك مثلا طلعت عندك الصفحة الرئيسية، من تريد تفوت لقناتك ما تطلع عندك، شو تسوي؟ اجيت جبت الفيديو مالتك وكتبته هنا وانطيته بحث، من بحثت تشوف ما طلع عندك شيء، يطلع عندك الفيديو بس يوديك على اليوتيوب، ما يفتح على Google Chrome. يعني مثل هيجي، العفو، مثل هيجي ما يفتح عندك، مثل هيج حبيبي ما يفتح عندك. فانت ايش راح تسوي بهاي الحالة؟ هنا راح تظل تصفن وتضرب خماس بسداس، تقول راحت قناتي. لا حبيبي ما راحت. شو تسوي؟ تجي هنا الثلاث نقاط تضغط عليهن، بعدين وين تروح؟ على الاعدادات، تنزل لي جوا لي جوا لي جوا لي جوا، بالاخير هنا مكتوب الصفحة الرئيسية. شوفها، هاي الاعدادات المتقدمة، الصفحة الرئيسية، تضغط عليها راح تلقاه انت هنا هيك يفتح على هذا الموقع، مو على الصفحة الرئيسية مال Google Chrome. فانت يا حبي تضغط هنا، تضغط هنا وترجع تجيب قناتك وافتحها، وراح تنفتح عندك طبيعي. وعذرونا على التقصير، وراح احذف فقط بعض الاعلانات او الصور اللي طلعت، يعني مال اخاف عليها حقوق طبع ونشر، من فتت على Google Chrome وعلى اليوتيوب. واعذروني على التقصير يا حبايب قلبي، واشكركم. ولا تنسى like بالقناة وتعليق حلو مثل وجهك الحلو، واشتراك حبيبي، و share لنا الفيديو، شيره لكي تعم الفائدة على اخواننا. هواي طبعا ملايين الناس او الاف الناس تبحث عن هاي الشغلة وما تعرف لها خطية، فانت سويها لله، share الفيديو. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.